صلي وسلم وبارك عليه وعلى نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابة إن للذكرى أريج حفلنا حفل بهيج سطعت فيه خديج فانتفت عنا الكعبة نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابة ربي بالزهراء الحنون وأبيها والبنون ربي بالزهراء الحنون وأبيها والبنون وبأم في الحجور جد علينا بالإجابة ربع قرن بالتمام في هناء ووئام صاحبات خير الأنام من أضلته سحابا ربي بالزهراء البتول وبنيها الفحول وأرنا وجه الرسول ربي عاجل بالإجابة نتوسل بالحبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوى مجابة. الله يعزك يا رب ما ربي يعطينا الشيخ شعيب برناوي الله يجزي عنا كل خير. الحمد لله بركة السيدة خديجة اجتمعنا بهؤلاء الطيبين. ربي ما يحرمنا وإياكم. الله يجعلنا وإياكم من المقبولين من الحائزين الفائزين. كل عام وأنتم بخير. الله يجعل الحج مبرور وسعي مشكور وذنب مغفور يا رب العالمين بجاه السيدة خديجة رضي الله عنها. شكرا لكم. الله يكرمكم سيدي.